مستمرين مع حضراتكم مشاهدينا مشاهدة متابعي شاشة قناة النادي الأهلي في كل مكان، مستر مارسيل كولر المدير الفني للنادي الأهلي. النهاردة بعد مرور 210 يوم على توليه القيادة الفنية للنادي الأهلي، بيحرز البطولة الثانية ليه للنادي مع النادي الأهلي بعد بطولة السوبر والفوز على الزمالك في الإمارات. النهاردة بيحقق بطولة كأس مصر. مستر مارسيل كولر، برحب بحضرتك على شاشة قناة النادي الأهلي. النهاردة مرور 210 يوم على توليك القيادة الفنية للنادي الأهلي، تحديد 7 شهور بتحقق بطولتك الثانية مع النادي الأهلي، أكيد بتعني الكثير جدا لمستر مارسيل كولر. Das ist bestimmt für dich auch was Besonderes. Ja, auf jeden Fall. Ich habe in meiner Karriere schon öfters Titel geholt, aber es ist jedes Mal eigentlich wunderschön, wenn man das Ziel erreichen kann und dann schlussendlich einen Pokal bekommt oder eine Medaille bekommt. Und das ist hier nicht anders als in Europa. Und ja, ich bedanke mich bei den Zuschauern, weil sie wirklich auch eine fantastische Unterstützung geben den Spielen. طبعا سعيد جدا بالفوز. انا متعود على البطولات من ما كنت في الانديه اللي انا كنت ماسك فيها قبل كده وانا في اوروبا، فالاحساس دايما بيبقى رائع ان انت بتبقى بتحقق بطولات، ان انت بتحقق ميداليه، وان انت بتحقق اهدافك. ده فده احساس رائع جدا عظيم جدا، فانا سعيد جدا ان انا في وقت قصير قدرت احقق بطولتين، وبشكر بشكل خاص جمهور النادي الاهلي على مساعدته ومساندته لينا وحضورهم القوي اللي فعلا ساعدنا كتير جدا ان احنا نحقق ونلعب بالشكل ده ونحقق النتائج دي. دايما بيتكلم على دور الجمهور، ومستر مارسيل كولر قال ان هو تابع للنادي الاهلي وان جماهير النادي الاهلي كانت سبب من اسباب يعني تولي القياده الفنيه للنادي الاهلي. Und dass die Fans waren ein Grund dafür, dass sie zu Lali kamen. Ja, also ich habe ja auch in Europa mit Corona haben wir gespielt, und wenn das Stadion leer ist, dann ist das vielleicht gut für den Trainer, weil die Spieler dich hören. Wenn die Spieler etwas falsch machen, kannst du reinrufen und die hören dich. Aber es ist nicht Fußball. Fußball lebt von solchen Fans, von vollen Stadien. Und es ist viel schöner, wenn das voll ist und wenn das möglich ist. Und ich habe natürlich auch vollen Stand. Ich durfte das jetzt einmal erleben hier. Und es war Gänsehaut-Atmosphäre hier beim Champions League-Spiel. Und ja, ich hoffe, dass die Leute, die zuständig sind, das vielleicht auch verstehen oder unterstützen können und wir weiterhin vor so tollen Fans spielen können. أيام كورونا كتب علينا إن إحنا ندرب في ماتشات ما فيهاش جمهور خالص. دي يمكن تكون دي حاجة كويسة للمدرب، إن هو لما اللعيبة بتغلط بيقدر يزعق بيسمعوه، لما بيبقى في جمهور كبير بيبقى صعب يقعد بيعلي صوته عشان يسمعوه، فده بيبقى صعب. لكن في النهاية الكورة بتتلعب عشان الجمهور. الكرة بتتلعب عشان الأجواء دي، عشان خاطر الجمهور يحضر ويستمتع ويمتع اللعيبة ويمتع المدرب. احنا انا بستمتع بالأجواء دي، والأجواء دي هي اللي انا بحب ان انا اشتغل فيها. بشكر الجمهور جدا تاني لان هم مساعدنا كتير جدا. بتمنى من المسؤولين في مصر ان هم يكونوا شافوا أهمية الجمهور وان هم يدعموا ظهور الجماهير اكتر في كل الماتشات اللي جاية. انا اول مرة او مرة واحدة بس اللي كان ليا الشرف ان انا حضرت مع جمهور الأهلي يملى الاستاد في ماتش بدوري الأبطال ماتش الهلال. اجواء غير عاديه، انا كنت بأشعر كل 5 دقائق من كتر الاجواء بتاعه الجمهور، اجواء خرافيه. هي دي الكوره وهي دي المفروض الاجواء اللي المفروض يلعب بيها الكوره. اتمنى ان الجمهور يبقى دايما موجود. بعد مباراه السوبر في الامارات وفوز الاهلي، قال لي انا احلامي وطموحاتي مع النادي الاهلي ملهاش حدود، وانا عارف طموحات جمهور النادي الاهلي، واوعد الجماهير ان انا هقاتل على كل بطوله. النهارده بيفي بوعده لجماهير النادي الاهلي وبيحقق تاني بطوله. nicht aufhören wirst, dann Titel zu holen, dass du weitere Titel holen möchtest. Jetzt hast du, dann gehst du da auf diesem Weg und du hast den Ahli-Fans viel versprochen und das machst du jetzt, also setzt du das jetzt auch um. Ja, ist ja schön. Also ist, ich bin froh, dass da ist ja das ganze Team mit dabei. Also da bin ja nicht nur ich, das ist natürlich der Trainerstaff, das ist, sind all die Mitarbeiter, die rundherum arbeiten. Das ist natürlich auch das Präsidium, das dazu beiträgt, dass wir gut arbeiten können. Und da sind alle involviert und das ist wichtig, dass man das spürt, weil es gibt eine innere Energie, die sehr wichtig ist in schwierigen Situationen. حاجة كويسة طبعا وبتسعدني، لكن في النهاية أنا مش بكسب لوحدي، إن أنا مش الشكر ما يبقاش ليا، أو أنا مش اللي بعمل كل حاجة لوحدي. أنا معايا جهاز فني بيشتغل معايا، في العمال، في ناس موظفين، في
اداره النادي، كل الناس دي بتشتغل مع بعض عشان نحقق اهداف النادي الاهلي وعشان خاطر نسعد الجمهور، فما بقاش انا لوحدي بس اللي بحقق كل ده، كل عامل اصغر عامل ليه دور زي بالظبط، وكل دي بتبقى طاقه ايجابيه بتبقى كلها حوالينا واجواء جميله، وكل واحد بيشتغل وكل واحد مهم في المنظومه بتاعتنا. اخيرا مستر مارسيل كولر، سيناريو التعامل مع المباراه، بدانا ب 4 3 3 وغير طريقه اللعبه في اللقاء ال 4 1 4 1 و 4 2 3 1، المرونه التكتيكيه اللي بيعملها من اللاعبين اعتقد كانت كلمه السر النهارده ان انا احسم اللقاء، واللقاء بيمتد بيها ال 120 دقيقه. Sie haben damit unterschiedliche Systeme heute gespielt, 4-3-3, 4-2-3-1, unterschiedliche Systeme heute, 4-1-4-1. Diese Flexibilität in den Systemen hat, glaube ich, dann uns geholfen, besonders mit einem so langen Spiel und intensiven Spiel. Ja, absolut. Und ich bin froh, dass die Spieler das auch dementsprechend umsetzen können, weil wir nicht so viele Trainingseinheiten haben. Wir haben ein, zwei Einheiten, wo wir das ein bisschen eingetestet haben. Sonst per Video, wenn man das dann immer wieder anschaut, dann kriegt man natürlich dann ein Bild und die Spieler haben das hervorragend umgesetzt. بأكد على كلامك فعلا، ولكن الأهم كمان تنفيذ اللعيبة، إن اللعيبة بتنفذ وعندها المرونة دي، وخصوصا إن إحنا ما بنتمرنش كتير على التغييرات دي كلها والأنظمة دي كلها أو طرق اللعب. إحنا في اليومين اللي فاتوا اتجربنا إن إحنا نلعب أكتر من طريقة لعب، واتمرنا على الوقفات واتمرنا على الحاجات دي كلها، لكن برضو كان الكلام النظري أكتر من العملي. مع ضغط الماتشات الكبير ده بتوري لهم الفيديو، بتشرح لهم هنقف إزاي، بتشرح طريقة اللعب، بتغيير طريقة اللعب، كل ده إحنا اشتغلنا عليه الأيام اللي فاتت، لكن في النهاية اللعيبة هي اللي بتنفذ مش أنا. أشكرك يا مستر مارسيل كولر، وإن شاء الله هبارك لك بعد البطولة اللي جاية بإذن الله. Ich werde dich dann bei nach dem nächsten Titel dann gratulieren, إن شاء الله. كلام مهم جدا، وزي ما قلنا مهم جدا يكون عندك مدير فني على قدر طموحات جمهور النادي الاهلي وعارف احلام وطموحات جماهير النادي الاهلي. كلام مهم من مستر مارسيل كولر، مبروك، مليون مبروك لكل افراد المنظومه الرياضيه في النادي الاهلي. من جديد تعود الكلمه للزملاء في الاستوديو.